مساء الخير عليكم، على سلامتكم ومرحبا بكم في la quotidienne نتاع نهار 23 من شهر رمضان المبارك. اليوم كما شفتوا ما دخلتش بكري للكوزينه، بديت الكاطو كما وريت لكم الصباح. Alors اليوم درت التشاراك ودرت البقلاوه. Alors هنا الفطور نتاع اليوم vraiment راح ندير حاجة خفيفة اللي ما تحكمش كي نقول خفيفة ça veut dire بلي ما تحكمش في اليد، ماشي خفيفة ça veut dire healthy. Donc هنايا الحاجة le repas نتاعنا اليوم راح يكون principalement chou-fleur، un gratin de chou-fleur simple بالبيشاميل شوية فروماج، وندير معاه un cordon bleu. De toute façon قعدوا معايا درك نوري لكم les préparations اللي راح نوجدهم لليوم. هنايا غسلت شوفلور نتاعي، هذاك الراس قطعته هكذا en petites fleurs، وغسلت شللت شوفلور نتاعي بشوية خل، وهنا نجيب الملح نملح voilà هكذا، وندير شوية نتاع فلفل كحل هكذا، ونحط شوفلور نتاعي يفور. تبغوا même ديروا معاه سنينه نتاع توم هكذا ترابيوها تحطوها على الشوفلور نتاعكم، وتقدروا تاني تزيدوا ورقة نتاع رند. انا اليوم ما غاديش ندير parce que je suis très pressée. Bon هنايا كيما قلت لكم غادي نديرو le cordon bleu. Le cordon bleu هادو هما les ingrédients تاعه. عندي des blancs de poulet، هنا عندي زوج صدورات تاع دجاج، عندي du poulet fumé ولا ديرو pâté fumé، l'essentiel تكون un truc un pâté de volaille وبرك يكون qualité شابه ويكون fumé، على خاطرش le cordon bleu الحاجة اللي تميزه هي هذيك la charcuterie fumée de volaille اللي تكون اللي تجي لداخل فيه. هنايا عندي du fromage، عندي la moutarde، وهادو bien sûr les épices اللي خدمناهم في رحبه قبل رمضان. Donc هادو هما كامل les ingrédients راهم قدامكم، و la recette راهي عندكم sur le feed. دوك نزيد نحط لكم le lien تاع la petite vidéo. ها هو ال cordon bleu تاعي، ها راهم les blancs de poulet كيما راكم تشوفوا، حليتهم ضربتهم ب l'attendrisseur de viande هكذا باش الانسجة تاعهم يتفكوا ويطيبوا لنا facilement. ها راه هنايا تبلتهم من الداخل la moutarde، les épices نتاعنا، ال fromage، le poulet fumé، ودرك نغلق عليهم ونديرهم paner. Vraiment c'est une recette اللي ما تدي والو في الوقت ومليحه vraiment الواحد كيكون مقلق. عجنوا معنا لنهار 23 من شهر رمضان المبارك، والمعنى نتاع اليوم يقول اللي يبدلك بالفول بدلو بقشورو. خبروني شاشكم في بالكم اللي سمعتوه، وانا نعاود نتلاقى بكم غدوه ان شاء الله مع عجنه جديدة ومعنا قديم. هذه la béchamel اللي راح نديرها فوق شوفلور نتاعي. Bon la béchamel كاع تعرفوا ديروها، une béchamel ordinaire. Bon ديروها برك شوية خفيفة ما تقلوهاش بزاف، d'accord. هنا شوية جمدت لي، donc هنايا نسمها بشوية معدنوس، شوية توم، bon bien sûr ملح فلفل كحل، و l'astuce تاعي دائما نزيد شوية تاع la crème liquide نزيدها على ma béchamel تعطيها بنه هايلة. Voilà. Bon هنايا جبت un plat، un Pyrex دهنته بزبده très très bien، ونحط فيه الشوفلور هكذا بالموس. ماذا بكم ما تخلوش هكذاك des fleurs entières، قطعوها petits morceaux، بصح تاني ما ديروش مطحون وما ديروش كاع مفتت، لازم نقعدوا محافظين على la texture. هنايا c'est bon، شوفوا هنا راني حطيت وزعت كامل des petits morceaux نتاع الفرomاج هكذا، ندخلهم هكذا في وسط الشوفلور. انا en général fromage نديره هنا، ما نبغيش نحطها في la béchamel هكذا، ونجيب la béchamel نتاعي voilà راني نحرك فيها ونفرغها على le gratin تاعي comme ceci. Voilà شوفوا راهي هايلة ديك la béchamel. وهنايا à ce stade نجيب الفرomاج نتاعي ولا شيدار ولا اي فروماج تحبوه، وندير هكذا الرش على السطح نتاع الكراتان تاعي. Alors c'est bon، ها راه le gratin ultra gourmand تاعي اللي درته. Bon باش نقول لكم خفيف ماشي خفيف، معمر ب les calories. Donc ندخلوه لل four نحطوه يحكم واحد 15 minutes، le temps اللي هادو كامل دوك les éléments تاع la recette يندمجوا مع بعضهم ويتخلطوا والوجه يغراتينا. اليوم pas de mini pizza، درت une pizza كبيرة هكذا géante، وكي تخرج نقطعها tout simplement. C'est bon le gratin تاعي شوفوا كي تحمر راه يشهي، j'ai hâte. Regardez. Alors voilà mes amis, c'est bon. المغرب اذن هنا عندنا في وهران وراني عاد نقلي في البوراك. De toute façon, c'est tout à fait normal، كامل نوقعوا في هاد les retards ليامات ولا تاع رمضان. ربي يقوينا ويقويكم. ودوك نبقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، صحة فطوركم et bon appétit, à demain.